فيتش لا اي ما بدي هي حولها شوي. طيب طاولة الميزة اللبنانية اللي اخترعناها من كتير زمان واللي هي جماعتنا، ما إذا بتعرفوا في أكثر من 75 صحن معقول ينزل على طاولة الميزة اللبنانية، انشهرت بألوانها بروايحها وباختراعاتها اللي بالآخر كل ست بيت أو كل حدا كل مطعم بحط فيها نفسه. طاولتنا جمعتنا من كل بلدان العالم ونحن اليوم بدبي، ميرسي لأن جيتوا كلكم سوا نتغدى سوا، وكل ما قعدوا اثنين لبنانيين طلعوا على وجوههم كلهم سنانهم باينين وعم يضحكوا، لأنه بنقعد نتسلى بننبسط بننسى اختلافاتنا وبننسى ألواننا، بنحط أصابعنا بذات الصحن وبنتسلى وبننبسط، فإن شاء الله نضلنا هيك إلى أبد الآبدين. يا رب. نزل بطل. حطينا مسج على انستغرام وقلنا we're getting together بعنب سيتي ووك. اجتمع كثير ناس بعنب ننبسط ونعيد لبنان واكل لبناني. تراديشنالي سبيكينج انه الفكره انه تبلش عن جد من السلطه للمسقع للسخن للمشاوي. انا بخبروني انه ما بعرف او الخبريه اللي كنت انا سمعت حدا بيقولها انه it used to take عن جد شي 5 ساعات ونكون خلص الاحد قاعدين ببلش بالجبنه، بيرجع بالسلطه، بيرجع شويه مسقع، بيرجع سخن، بيخلص مشاوي. استنى نعمل كل هول نحن بساعه او بساعه على الضيعه بنحط بيد كاس العرب بنبلش بشويه فتوش تبوله بكون صارت الساعه 3 بتطلع فيه بقول له طب بعد ما بلشتوا اكل في وقت يا ابني في وقت يا ابني على الساعه 5 بقول له طب وين صار هالوقت؟ بقول لي روق هلا صار وقت الحمص وبضلها ماده للساعه 6 7 لحد ما ينزل الضوء. هيدي هي الجامعه يلي اهم بكثير من شقفه ستيك وشويه فريد. 100% كيف بلشت الفكره يعني؟ اوكي اي ثينك بلشت انت انه هيك انه زياره مهضومه حبيت شيء صرت تصوره، بس how did you develop it يعني كيف رجعت كبرتها؟ بلشت فكره من فود بلوج. اول سنتين كنت مخبط ما حدا بيعرف يعني سوري وقت بلشت بعد ما كان في انستغرام. مظبوط. وبلشت فود بلوج ما كان حدا يعرف انا مين، لانه كان بدي اكتب اونستلي عن المطاعم. يعني هلا صرت فوت من المطعم اجى اوكي بنعطيه احسن شيء. اند ذن وان داي قلت اوكي لازم تبرم لمحل ثاني لانه صار لازم تكون مصوره، لانه في كثير ناس كان الهدف الاساسي ارجع رد كثير عالم على لبنان اللي قاعدين بالبرازيل او باستراليا او بكل هالبلدان الاغتراب. وبلشت تي في شو كان القرار انه اوكي من حدا مخبى لحدا مبين، ومن هالشو اللي عم نعمله الوفات العالم اجت على لبنان، مئات المساجات تجيني كل يوم من وير باك وبكون مريض عم اتمشى بسوق الاكل ببيروت بيقرب حدا بيقول لي انا جاي من استراليا، مره كنت عم بركض ببيروت ناسي غرض 1 الصبح داون تاون بيروت، لقطني واحد بقميصتي خفت اول شيء قال لي انا جاي من الكويت واللي جابنا على لبنان هو انت، ما بعرف ليش طلعت قدامي بس منك فالل بدي ربع ساعه اقعد احكي انا وياك. اخذ لك نص عمرك في كثير ناس رح تزعل اذا جاوبتك هذا الجواب عنه رح جاوبك عليه. الميزه طلعت بزحله وطلعت بالبردان. مش معقول بنجنوب انا مجنون. في ناس رح تزعل. هو الاصعب من هيك انتوني بس يقول لك انه هيدا شيء من تركيا او من اليونان وتكون انت قاعد ويصير ما بعرف خلص هون تفقد اعصابك وتقول ليك رح اقول لك اياها مثل ما هي. نحن ما اخترعنا شيء، نحن بنبيو الاتراك عندنا 400 سنه، اخذنا الحمص والفول من عند المصريين، اخذنا الشاورما من عند الاتراك، اخذنا الحلو عربي من عند فلافل من وين؟ فلافل مينلي سوريا وتركيا لفوق. انا مين ما يسأل منهم من لبنان. ومصر عندهم الطعميه. نحن اللي عملناه مع احترامي للكل، نحن اللي عملناه لانه كان عندنا الفرنساويه ولانه كان عندنا الانجليز، زدنا عليها certain flavor and certain finesse، واخذنا هذا الحمص تو ديفرنت ليفل، اخذنا الشاورما تو ديفرنت ليفل، ومع كمان محبتي للاتراك البقلاوه طبعا اطيب بكثير وغيرها من الاشياء. سو ات ذا اند وي ريفايند and reorganized and upscaled كل الاكل تبع الريجن. منشان هيك نحن براودلي بنقول نحن عملناهم، بس ما فينا ننكر انه صار لهم بالاردن وبفلسطين وبسوريا بياكلوا هالشيء مثلنا من زمان وحتى بمصر. حتى اللي صوتهم يعني ينقلوا الفكره. واتس نكست؟ انا اعرف شو. اوكي واتس نكست؟ وين بتشوف حالك بعد 5 سنين؟ وين بتشوف من مشوارك اللبنانيه بعد 5 بدبي سنين؟ للبنانيه بفرنسا للبنانيه ببرازيل للبنانيه باستراليا. اكثر فيور شيب عنا اياها على يوتيوب هي من استراليا. سو هوبفلي نرجع نبرم ونجمع كل اللبنانيه ونفوت على هالبلدان اللي ما بننكر انه عطشتنا كثير، بس كمان نحن قد اعطيناها ونوصل نقول لهم برافو ميرسي ليكو قديش في اجانب منهم
هون بهالمطعم منه لبنانيه and spreading Lebanese happiness and Lebanese vibe all around the world. Thanks for coming. هيدا جونا 100% لقمتنا بتجمعنا هي هويتنا. That's the main motto. Lebanon is our it runs in our blood, so you can eat Lebanon with everything, and that table is amazing. واللبنة اساسي. هالجمعة كثير حلوة مع اللبنانية اللي عن جد بحطوا ضحكة على الوجه، وجمعتنا برات لبنان بتخلينا نضلنا مكفيين. مشوار دبي لكل لبنانية بكفي، ودايما برجع بتذكر انه بكل فخر جاي من احلى بلد بالعالم اسمه لبنان. نبيل، عنب بلبنان اشهر ما يعرف، خبرنا عن عنب. عنب فكرة عنب بلشت تقريبا من شي 10 سنين. كنا حابين نعمل او نبلش مطعم لبناني تروح تاكل فيه اللقمة الطيبة اللي بتاكلها بكثير مطاعم موجودة بلبنان، بس بأمبيانس مختلفة. ريلاكس اكثر، الفرش اريح، فلاوري كولورفul اكثر. وقدرنا نوصل بتصور نوصل للفكرة اللي نحن كنا عم نبلش فيها. وبلشنا باول فرع لأنه كان بالشرفيه بمرم خايل. هلا بلبنان صار عندنا 3 فروع، وبالعالم صاروا 9 فروع الحمد لله، كلهم دوينج فيري ويل. هيدا اول واحد بدبي؟ هيدا اول واحد قدام. بدبي. هلا نحن عم نشوف اذر اوبشنز، يعني نشوف لوكيشنز لفرع ثاني وثالث ضمن الامارات مش بس بدبي، بس بعد لهلا ما في شيء فاينل. اصحابي ما كثير عم بيولدوا، ما عم يجيبوا اولاد مؤخرا، فما عم باكل مغلي. اشتقت اكل مغلي. هيدا المغلي فينا نعتبره اذا بدك عن نيه بنتي اللي خلقت من حوالي شهر ونص. مبروك. ثانك يو. مغلي اسماليه. اسماليه، عيش السرايا. عيش السرايا، سفرة غنية ودسير غير شكل. مدلوقه بالقشطه. شو طيب هالشيء. اهم شغله لاحظته بعنب واللي عن جد بيفتح القلب انه بتفوتوا على بيت قديم لبناني. اكيد ما كان هون، نحن بسيتي ووك بمبنى كثير جديد، بس القناطر اللبنانيه والبلاط اللبناني والديكور والحجر اللبناني ما شايف هيك شيء قبل بدبي. اللقمه كثير طيبه، دسار كثير حلو، صحتين. استقبال عظيم، وضوء فايت من وين ما كان، وهيدا اللي بيفتح القلب بخليك تحس انك عايش بضيعه. هيدا اللي بتلاحظه بكل فروعة عنب، انه المحلات مضويين، بتفوت على قلب المطعم تحس حالك قاعد بجو هيك فرح بيريح نفسيا. مفروكه؟ مفروكه هيدي مدلوقه بالقشطه. مدلوقه. يس، بنت عمها للمفروكه. هيدي الانجريدينت الاساسي فيها هو الفستق الحلبي، كرابيج وناطف. شغل مهم. وبيبقى اخر شيء حلاوه الجبن، حلاوه الجبن، زياده قطر. خلينا ندوقها. اهم شيء لاي حلاوه الجبن متمغط، ما يكون فيها هيك شعيرات جواتها، وهي طريه فيري سموث، كثير ناعمه. فيري نايس. واخر وحده محل ما القرشه غمره الحنان العسمليه. العسمليه تفرط. هيدي اوريدي القطر عليها. قصه كبيره، قصة كتير كبيرة. بلشت بلبنان وانا بحبها كتير، جيت عليها على دبي، كوبي بيست، زيت الانجريدينت، زيت الطعمات، زيت الاحساس. عنب بياخذ العقل. براودلي لبنيز بنز دبي. تشيرز.